السلام عليكم متابعينا وفيا، مرحبا بكم في محلات جلال للديكور. امي الحبيبة، خالتي العزيزة، خالتي مدام، جدتي الحنونه، عمتي الانيقه. فيديو تاع اليوم حيكون في عالم لوازم الحلويات. جبنا لكم اليوم اشياء كثيرة نخدموا بها الكاطو. على كل حال هذه بصريح العبارة نخدموا بهم الكاطو، يعني بزاف les modèles. راح نعطيكم انا الاشكال اللي عندنا و les modèles اللي عندنا، les moules اللي عندنا بصفة عامة. نبدا مع بعضنا بجولة في هذا العالم الكبير والواسع. نبداو من هذا المنظر الجميل الرائع. هاوليك الطابع تاع الصابلي. على كل حال هذا هو الطابع تاع الصابلي في اشكال متعددة. عندنا بزاف les modèles فيهم. عندنا موديل كيما هكذا، هذا السعر تاعو يدير 20000. عندنا كيما هكذا 25000. عندنا كيما هذا هكذا بسعر 25، كيف كيف تبدلوا الالوان فقط 25. عندنا ثاني موديلات اخرين كيما هكا 20000. كاين كيما هذا هكذا بسعر 20000. يعني اشكال عديدة متعددة، بزاف les modèles فيهم. عندنا موديلات ثاني كيما هكذا، هذو بسعر 15000 تشبح الصفراء. عندنا طابع كيما هذا يدير 13000. نتوما تعرفوا الاستعمال تاعهم، كاين موديل نعرفهم وكاين modèle jamais شفتهم. هاي ليك هذو يديروا 13000. عندنا هذا اليد الصغيرة، يعني نتوما تعرفوا الاستعمال تاعها تاع الشيكولا، هذه بسعر 22000. وعندنا الطويلة كيما هذه هكذا دير 20000، حساب ال qualité والنوعيه فيهم les couleurs. عندنا جراره هاي ليك، هذه جراره بسعر 15000، جراره جميلة انيقه. عندنا هذه الحلويات تاع العظام. على كل حال هذيك غير تحطيها كيما هكا وتدوريها هكذا وتدور. هاي هذه السعر تاعها يدير 30000. عندنا fouet كيما هذا بسعر 15000. عندنا الطابع تاع السوفلي الكبير يدير 20000. عندنا كيما هذا يدير 25000، هذو احجام كبيرة على كل حال. وعندنا هذو هكا مع بعضهم 35 فيها 4 pièces. عندنا ثاني كيما هادو هكذا يجيو deux pièces مع بعضهم، هاهم ليك كاين هكذا وكاين هكذا، كاين يجي قلب ووردة معاه بسعر 25. زيد عندنا هاد المشطة هذه بيكيو بها العجينة، نتوما تعرفوا الاستعمال تاعها. هذه السعر تاعها يدير 20000. عندنا ثاني هاد les cornets يجي paquet كيما كيجي يدير 20000، فيه تقريبا 10 ولا واحد زوج ثلاثة أربعة تقريبا 10، هذا يدير 20000. عندنا les moules كيما هادو هكذا يديروا 3 ب10000. عندنا la poche عندنا فيها موديلات يعني متعددة. عندنا كيما يدير 38000 هكذا. وعندنا هذا الموديل اللي راكم تشوف فيه أمامنا 38000. وعندنا الموديل هذا دوك نرجعو هاوديك موديل حاجة مليحة، هاني كيفاش تجي. هذا يدير 45000، qualité تاعها مليح، تجي bâche حاجة مليحة. عندنا ثاني طابع تاع السوفلي هذا 15000 صغير. نزيدو نرجعو المكان تاعنا ونكملو الاشياء كامل هكا باش ما تفوتنا حتى حاجة. عندنا هذا الصفايه سعر 15000. عندنا هذا الصفايه ثاني ها كيفاش، هذه معروفة عند العزائز، هذه دير 50000. زدنا وفرنا لكم les moules تاع السيليكون. les moules تاع السيليكون الله يبارك انواع، الله يبارك ما شاء الله. كاين les modèles جدد كيما راكم تشوفوا فيها كامل، les modèles جدد. وعندنا les modèles اللي خدموا العام اللي فات ولا العام اللي فات، يعني اسعار تاعهم راح تكون معقولة. كيما هذا يديروا 20000 هكذا، هذو كامل يديروا 20000 هكذا. عندنا موديلات تاع 35000 هذو معروفين. وعندنا موديلات كيما هذو يعني في الجدد كيما القمع هذا، كيما هذو كامل جدد، السعر تاعو يدير 40000. بمعنى الجدد يديروا 40، اسمع les modèles جدد 40000، كاين تاع 35000 وكاين تاع 20000، وكاين موديلات كيما هذو هكذا. هذو solde ب10000، 15000، بريق هذا 10000، 15000، خير واختار. نزيدو نكملو. عندنا هذا ال biberon الصغير هذا ما مشتوش يديروا به، معليش تبي تعرفي يا امي واش يديروا به. هذه يدير 20000. عندنا spatule اللي هي الشيتا تاعها pinceau و spatule، السعر تاعو 15000. عندنا fouet كيما هكا تاع العظام بسعر 20000. نزيدو نشوفو عندنا الطوابع هادو كامل ب4000، كامل اشكال كثيرة وكثيره. كاين يجي ovale، كاين يجي شكل ورده، كاين الهلال، كاين مدور، كاين ovale، كاين مثلث، بزاف les modèles. هادو كامل 4000، 4000 وخير. عندنا شيتا و spatule ثاني كيما هكذا تجي في السيليكون 20 في الحبة. عندنا الطوابع هادو تاع الديكور ثاني هاهم يخدموا بهم حتى هما، يعني كل واحد وش يستعملوه، ما مانيش عارف بعد exactement، مانيش تخصص حلويات تخصص ديكور. هادو يديروا 20000. عندنا القطاعات هادو كما بعضهم 10000 زوج. عندنا ثاني هادو كيما هاد الطوابع هام ليك يديروا 15000، هاو يجي عندهم منه عندهم منه، هادو 15000. عندنا الميزان. الميزان عندنا نوعين، عندنا النوع هذا يدير 130,000، وعندنا تاع 75,000 العادي تاع 75 و130,000. هذا تاع القريوش، طابع تاع القريوش هاوديك السعر تاعو 10,000. فيه هذا وفيه واحد اخر ثاني. ارواح هنا ونهار برواح يا عمي القريوش واحد روح. وفيه الكبير تاعو واحد كبير واحد صغير 10,000. نزيدو نروحو نشوفو منطقة أخرى. عندنا شو يسميوه هذا يطرحو به كسرة قنوط، هذا يدير 75 يجي inox ومنه ويدور يتلولب وحده في النص. وعندنا الموديل هذا يصلح حتى الضرب، ها الله يبارك ما شاء الله، surtout في رمضان ايام تقلقة والزعاف 45. وعندنا هذا بسعر 35. نزيدو نشوفو مع بعضنا حوايج اخرين. عندنا هذه spatule بها بال pinceau تاعها، هذه 30,000. عندنا هذا هكذا يدير 10,000. تقدروا ديكوري به حتى السلاطه، ديروا به كاطو ديكوري به السلاطه عادي جدا. عندنا ثاني هذا les moules راكم تشوفين امامنا. عندنا موديل كيما يدير 55,000، عندنا الكبير يدير 95,000، وعندنا هذا يدير 50,000 يجيو صغار. عندنا هذا تاع الخبز يدير 55، عندنا تاع 50، عندنا تاع 35 كيما هذا هكذا، وهذا تاع 12 وهذا تاع 6. عندنا moule كيما هذا هاوليك، هذا السعر تاعو 55، وعندنا تاع 85، وعندنا موديلات اخرين كيما هذو يديروا 45، وعندنا هذا يدير 75، وعندنا الطوابيع ثاني منا طوابيع كيما بغيتي 15,000، ها خيري واختاري. عندنا هذو ثاني كيما فيهم اشكال متنوعة يديروا 20,000. عندنا ثاني اشكال اخرى كيما هذو ها ملي كيديروا 10,000، ها فيها اشكال كثيرة. هنا كي تجي هنا امي الحبيبة تختاري. عندك هذا ثاني ها كيفاش نداير يدير 10,000. عندك هذا ال fouet هذا يدير 20,000. يعني بزاف اشياء كثيرة. عندنا طابع تاع البراج حبات صغار، هذا يدير 20,000، حاجة مليحة. نزيدو نروحو دركا للطابع تاع البراج. قبل ما نروحو للطابع تاع البراج نزيد نعطيكم ال cornet، هذا متوفر. هذا السيجار يدير 10,000 وال cornet يدير 20,000. عندنا الطابع تاع المقروض انواع كثيرة، نبداو منها. عندنا موديل كيما هذا فيه 5 انواع، هذا يدير 20,000، تاع 20 فيه 5 انواع. كاين كيما هذا نوع، هذا 2، هذا منا 3، هذا فيه 4، وكاين هذا 5. يعني الله يبارك ما شاء الله الانواع كثيرة. يعني les modèles كامل من الطبعة بعد مرسومه مليح، كي تطبعي بعد تخرج لك مليح. 20,000 وخيري واختاري. نزيد نديك بلاصة واحدة اخرى فيها الطوابع تاع المقروط. عندنا تاع الحطب، تاع الحطب يدير 30,000، في انواع كثيرة حتى هو هذيك يختلفوا هنا الاشكال. كاين تاع الورده بزاف الاشكال 30,000. نزيدو نشوفوا هذا الطابع العجيب، هذا يسقسيو عليه بزاف، يدير 8,000. ها كيفاش يجي، هذا يدير 8,000. الطابع تاع المقروط ديروه حتى في البلاستيك، هاوليك فيه هذه تجي كل حبه نوع، ويجي شغل محذبر يعني معوج. ها الله يبارك ما شاء الله. هذا يدير 15,000 يا امي الحبيبة تاع البلاستيك، 15,000. يتبدل غير ال couleur هنايا، نفس les motifs، فيه تاع الورد، فيه جميع الانواع، 1 2 3 4 5 انواع. كل ما تطبعي يخرج لك 5 انواع تاع المقروض، يعني حاجة مليحة. عندنا ثاني هذا ها كيفاش يجي، حتى هو هذا فرد نوع، ها كيجي كيفاش نداير. هذا السعر تاعو يدير 25,000، ويتبدلوا les motifs. في عندنا motif هذه وعندنا هذه، هاي هذه متعدد فيه قطعة، فيه 5. هذا يديروا 25 في عفوا هذه 25 في الموديل هذا، وهذا يديروا 15,000 هكذا. هذه متعددة الأشكال 15,000. أما بالنسبة للأخرى دارت 25، وهذا قلنا 15 منا 8,000. وكما كنا شفنا les modèles الأخرين. أمي الحبيبة كما كنتي شفتي معايا جولة ولا أجمل. زيد عندنا اللي عنده la poche à douille وما عندوش les moules، هذو les moules يتباعوا وحدهم، هاوديك 35,000. هذو يا أمي الحبيبة يتباعوا وحدهم. نزيدو نشوفوا les modèles أخرين كما الطوابع هذو متنوعة ب4000، ها خيري واختاري. ها عندنا المحقن هاوديك يدير 10,000 المحقن، وعندنا طوابع هنايا كاين تاع 10,000 15,000، كاين تاع السيليكون هذو هكذا، كاين تاع 50، كاين تاع 60، يعني مخلطين. هذو طوابع متعددة الأحجام. وعندنا هاد الوردة هذه ثاني، ها وهذيك هذا جبناه جديد، السعر تاعو ما عنديش. أمي الحبيبة الغالية كما كنتي شتي معايا الجودة ولا أجمل في عالم لوازم الحلويات، يعني أشياء متنوعة كثيرة كما كنتي شتي معايا، أعطيتكم جميع الأشياء المتواجدة. دركا ما نقول لكم عليا شكرا لحسن الإصغاء وبارك الله فيكم، وسهرة ممتعة. وصحة فطوركم. مع السلامة امي الغالية الحبيبه.